ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير يا رب وبسعادة يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تعالوا بقى ايه، نعمل كده شوية فتة كده عسل كده زيكم. بجد جميلة وطعمها حلو قوي. هقول لكم على كل الخطوات عشان تعمليها بأسهل وأجمل طريقة، وبجد طعمها حلو قوي. وبجد يعني مفيش أسرة مصرية ما بتحبش الفتة، لأن الفتة دي من الحاجات الجميلة جدا. وهاقول لكم إيه الحاجة اللي فوق الفتة دي، هي مش كوارع يا جماعة، بس هي حاجة كده شبيهة ليها وطعمها زيها، بس هي جميلة بصراحة أوي. وهاقول لكم طبعًا إزاي تعملوا الفتة الجميلة دي. تعالوا بس الأول نسلق الحاجات اللي قُلت لكم اللي أنتم شُفتوها فوق الفتة دي. دي الحاجات دي عبارة عن إيه، اسمها حرافيش، اسمها عروق، في ناس بيقولوا عليها حرافيش، في ناس بيقولوا عليها عروق. دي طبعًا أخو جوزي جابها لي، ربنا يبارك له يا رب. أنا قُلت له طبعًا، جوزي قال للعيال نِفسهم فيها، فقام جاب لنا الصراحة حبّة حلوين زي دول كده، ربنا يبارك له يا رب. فأنا بصراحة باحبها، بس أنا ما أعرفش بصراحة هو الجزارين بيبيعوها والّا لأ. زي ما أنتم شايفين هو أخو جوزي جزار يعني. فالصراحة أنا باحبها بصراحة أوي، لإني قريبة من الكوارع. زي ما أنتم شايفين طبعًا، بس تقدروا تسألوا عليها عند الجزار ممكن تكون بيبيعها. بس هي بصراحة جميلة أوي وطعمها حلو أوي. طبعًا المَيّة أنا كنت حاطة طبعًا حلة على النار بتغلي، وأول ما المَيّة غليت نزلت بالحرافيش أو بالعروق. زي ما أنتم شايفين كده، وهامسك بقى بصلاية أقطعها 4/4، بصلاية وسط، بس النُص ده لقيته كبير شوية فقسمته على 3، ومعايا بقى جزراية. ما تحطيش أكتر من كده، على شوربة اللحمة أو شوربة مثلًا الكوارع أو شوربة الحرافيش زي ما بنعملها دي، ما تحطيش عليها طماطم، لإن بتبقى مش حلوة فيها. الفراخ بتبقى حلوة عليها الطماطم. زي ما أنتِ شايفة كده. وهنحط بقى عليها ورق لوري. طبعًا الفلفل الأسود مش هنحطه دلوقتي، لإن طبعًا هيغمّق الشوربة معانا، فإحنا عايزين الشوربة تبقى فاتحة. فلمّا تستوي هننزل عليها بالملح والفلفل الأسود، ده طبعًا سُكّر، نُص معلقة سُكّر صغيرة. دي طبعًا بتعجّل من عملية السِوَى بتاعتها. أول طبعًا بتغلي هاوطّي عليها النار واسيبها على نار هادية، بس تكونش نار هادية أوي يعني، تكون نار متوسطة، واسيبها بقى تستوي براحتها. زي ما أنتم شايفين. تعالوا بقى إيه، نعمل الصلصة بتاعة الفتة، وبعد كده نعمل مع بعض الرز. طبعًا هنعمل كل الخطوات مع بعض. طبعًا زي ما أنتم شايفين حطيت نُص معلقة سمنة كبيرة كده على النار، أو زيت اللي موجود عندِك، بس أنا باحب أعملها بالسمنة. ونُص معلقة توم كده مفرومة، بس التوم ده أنا دقّاه يعني بكزبرة، عشان كده لو تلاحظي حتى هو لونه بني. زي ما أنتِ شايفة كده هنقلّبه كده لحد ما يدّي لون أصفر كده، وهننزل بعصير الطماطم. طبعًا الطماطم دي على حسب الكمية اللي أنتِ بتحبي، مثلًا الصلصة قليلة، صلصة كتير، على حسب عندِك عيلتِك بيحبوا الصلصة قد إيه لل مع الفتة. زي ما أنتِ شايفة كده طبعًا، يعني طحنة بتاع قيمة كيلو ربع طماطم كده، صفّيتهم طبعًا من القشر بتاعهم، وصفّيتهم من القشر بتاعهم كده زي ما أنتم شايفين، ونزلت على الطشة اللي أنا عملتها. معايا بقى التوابل، نُص معلقة كزبرة صغيرة، نُص معلقة فلفل أسود صغيرة، نُص معلقة كمون صغيرة، ربع معلقة سبع بهارات، ربع معلقة سكر، بتعمل المعادلة حلوة أوي. دي طبعًا التوابل بتاعة الصلصة. طبعًا أي صلصة طبعًا ما تحطّي عليها ربع معلقة ملح سكر، بتعمل معادلة وبتعمل الحموضة كمان. دي جميلة جدًا، حتى الدكاترة يقولوا لِك حطّي عليها على الطماطم. طبعًا ده الملح، هنضبّط بقى الملح بتاعنا. طبعًا ما تحطّيش ملح كتير أوي، لإن إحنا لسه هنحط على اللحمة وهنحط على الحرافيش سوري، وعلى الرز ومش عارفة، عشان ما تبقاش إيه الدنيا معاكِ حادقة وأنتِ بتاكلي الفتة. زي ما أنتِ شايفة كده، فهنحط كده ضبّطنا الملح وهنسيبها بقى لحد ما تتسبِّك معانا. تعالوا بقى نشوف كده الحرافيش اللي إحنا عملناها مع بعض. طبعًا قعدت بتاع ساعتين كده على النار. طبعًا لقيتها طوّلت أوي، فقُمت حطيت لها نُص معلقة سكر كمان، فما شاء الله بعديها بنُص ساعة لقيتها يعني زي ما أنتم شايفين دايبة كده، دايبة دوب يا جماعة. فكده خلاص، طالما وصلنا للمرحلة دي هنحط لها بقى الملح كده خلاص، هي كده استوت. اوعي تحطي الملح للحمة أو الكوارع أو الحرافيش والحاجات دي، ما تحطيلهاش الملح غير أمّا تستوي، لإنها بتبطّئ من عملية السِوَى وبتخلّيها تجعمس معاكِ وبتطوّل أوي. كده نزلنا بالملح، بس بصراحة أنا نسيت أحط الفلفل الأسود. هو المفروض مرحلة الملح دي كنت حطيت الفلفل الأسود. أنتِ طبعًا حطّي فلفل أسود. زي ما أنتم شايفين كده هاغطّيها بس تغلي بس ربع ساعة كده أو 10 أو نُص ساعة، عشان بس إيه، تبقى تاخد من طعم الملح. يعني مش 10 دقايق وتطفي، على إن تكون لسه ما خدتش من طعم الملح برضه. وتعالوا بقى إيه كده نعمل الرز مع بعض بقى. معلقة سمنة كده ومعلقة ونُص سمنة كبيرة، وده كيلو من الرز. طبعًا الرز ده متنقي ومغسول، مغسول مرتين. طبعًا إحنا غسلناه من بعض قبل كده، بس عادي هاغسله معاكم تاني برضه. زي ما أنتم شايفين كده، ومعايا بقى إيه الملح بتاعي هاضبّطه كده زي ما أنتم شايفين. طبعًا زي ما أنتم عارفين الملح شوية بيحتاج رز يعني الرز بيحتاج ملح شوية. فزي ما أنتم شايفين حطيت نُص معلقة ملح كبيرة، أو حطيت نُص كمان يعني، بس الفيديو يعني فصل في الحتة دي. زي ما أنتم شايفين كده، بُصّوا أهو باقلّب الرز بقى أشوّحه كده لحد ما الرز كده يتشوّح معايا وياخد تشويحة كويسة، ويبقى كده محصول كده. وبعد كده بانزل عليه بمَيّة مغلية، بس بصراحة أنا نسيت أغلي مَيّة، جِبت مَيّة من الحنفية وحطيتها على طول.
طبعًا يعني عادي مش هيحصل حاجة، الرز برضه بيطلع حلو ما فيهوش أي مشكلة يعني، بس هو المَيّة المغلية يعني بتعجّل من التسوية بتاعته وبتخلّيه مجرّد ما بتحطّي المَيّة المغلية بيخش في التسوية على طول، أمّا المَيّة اللي من الحنفية بياخد وقت شوية على أمّا بيغلي، طبعًا المَيّة المغلية بتخلّي الرز معاكِ مفلفل أكتر، بس مش مهم إحنا نسينا بقى. تعالوا بقى إيه، نقصقص العيش بتاع الفتة، طبعًا ده عيش بلدي خالص يعني يعني عيش بلدي اللي بُصّي اللي هو العيش البلدي في كل الأفران أي فرن، عيش بلدي. طبعًا أنا جرّبت بصراحة الفتة بالعيش اللي هو التاني، اللي هو مفقّع أو العيش المحمّص، بس بصراحة عجبتني أكتر بالعيش البلدي، يعني لأ العيش البلدي في الفتة بيبقى جميل أوي بصراحة، بس هي برضه بتبقى أذواق برضه، وبرضه العيش الشامي برضه بيبقى حلو فيها أوي، العيش الشامي اللي هو الأبيض مش العيش اللي هو الشامي المدعّم، بيبقى برضه جميل في الفتة أوي. طبعًا زي ما أنتم شايفين باقصقص العيش حتت صغيّرة، عشان أنا عايزة اللي ييجي ياكل ما يبقاش حتة العيش كبيرة أوي ما يعرفش ياكل، حتى لو طفل صغير بياكل يعرف ياكل ما يبقاش صعب عليه اللي هو بياكل العيش مع الفتة. زي ما أنتم شايفين فباقصقصه حتت كده صغيّرة، مكعبات صغيّرة بحيث اللي ييجي ياكل يعرف ياكل الفتة بالعيش. زي ما أنتم شايفين حتى لو طفل بياكل يعرف، تبقى كمان حتة العيش تبقى على قد المعلقة ما تبقاش كبيرة أوي. طبعًا بما إني وصلنا لحد هنا يا أماراتي يا حلوين اوعوا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. طبعًا ده دعمكم ليّا جزاكم الله خير يا رب. طبعًا بتدوسوا على الجرس وتدوسوا عليه مرّة كمان هيظهر لكم قائمة من تحت، هتدوسوا على كلمة الكل يبقى أنتم كده مشتركين في قناتي، وجزاكم الله خير يا رب. زي ما أنتم بقى شايفين كده الصلصة بصوا معايا اتسبكت أهي. بُصّوا هي ما شاء الله يعني ما اتسبكتش أوي، أوي يعني، إحنا عايزينها مش متسبكة جامد عشان دي مش صلصة مكرونة يعني، إحنا عايزينها تبقى صلصة شوية خفيفة شوية. زي ما أنتم شايفين كده خلاص طفيت عليها بقى واغطيها اسيبها بقى، والرز معايا أهو اتشرب، أوطّي بقى عليه وازوّده ربع كوباية مَيّة زي ما أنتم متعودين معايا. طبعًا هو محصول بس هو مش باين في التصوير، بس هو محصول شوية، معنى اللي هو يبقى شكله كده محصول وتحسي اللي هو كده حبّات بيضة كده فيه اعرفي اللي هو لسه ني، وحتى لو وطّيتِ عليه يبقى ني معاكِ، ربع كوباية المَيّة دي بتخلّيه يستوي وفي نفس الوقت الرز ما بيلزقش معاكِ. طبعًا تعالوا بقى إيه نشوّح العيش بتاع الفتة مع بعض على البوتاجاز، حطيت كده معلقة كبيرة من السمنة أو معلقة ونُص على حسب كمية العيش، دول طبعًا أنا 5 رغيفة من العيش، على حسب طبعًا أنتِ حابة تعملي كمية قد إيه، ممكن طبعًا تقللي كمية الرز أنا عاملة كيلو رز وعاملة 5 رغيف، فأنتِ ممكن طبعًا تقللي لو أنتِ مثلًا مش كمية كبيرة وأنتِ حابة تعملي أقل شوية تقدري طبعًا تقللي، ممكن تعملي نُص كيلو رز ومثلًا 3 رغيف عيش، على حسب ما أنتِ حابة. زي ما أنتِ شايفة طبعًا هتقولي لي في ناس كتير بتحمّص العيش في الفرن تحت الشواية أو في الفرن من تحت، بس لأ، ده بيبقى طعمه أجمل بكتير وبيبقى طعمه حلو أوي، وبيبقى لأ بيدّيكِ طعم كده غريب taste كده حلو أوي ما دُقتوش قبل كده، وبتحسّي أنتِ بتاكلي كده حاجة لذيذة وحاجة طعمها حلو مش مجرد طبق فتة كده وخلاص، لأ هو طبق فتة كده ما حصلش، وبتاكليه بجد وبيعجبِك أوي، يعني غير أي فتة أنتِ كلتيها قبل كده. فبصراحة لأ، لمّا أنتِ بتشوّحي العيش بالسمنة بجد بيدّيكِ طعم خيالي وبينقل طعم الفتة لطعم تاني خالص، بجد جرّبيه بنفس الطريقة دي بجد هتعجبِك أوي. زي ما أنتم شايفين كده بُصّوا هاشوّح كده العيش بجد التشويحة دي بتخلّي طعم الفتة بتنقل طعم الفتة لحاجة تانية خالص، بجد لازم تجرّبيه بنفس الطريقة دي هتدعي لي والله، بجد عن تجربة، أنا بقى لي سنين باعمله بنفس الطريقة دي بجد حلو أوي. طبعًا أنا بافضل أشوّحه كده على النار لحد ما يقرمش شوية، لمّا باسيبه بقى يعني على جنب شوية بينشف بقى، بس بيبقى طعمه بيخلّي طعم الفتة خيالية. تعالوا بقى إيه نعمل بقى إيه التوم، اللي هو الطشة بتاعة التوم اللي هو بتاع التوم أبو خل، اللي هو بيتحط على الفتة، ده معايا بقى بس أنا حطيت توم كتير شوية بصراحة، كان التوم زايع معايا أوي في الفتة، أنتِ طبعًا حطي نُص معلقة كفاية، طبعًا نُص معلقة حلوة أوي، وأنا طبعًا حطيت معلقتين كبار من الزيت، بس أنا كنت دقّاهم كده بزيادة وما أعرفش استخسرت إيه أشيله، قُلت لأ أنا هاحطه كله، بس المفروض بصراحة ما كنتش طبعًا زي ما أنتم شايفين بُصّوا معايا نُص كوباية من الخل، طبعًا الخل ده يرجع لِك حبّاه كتير حبّاه قليل أو كوباية على حسب ما أنتِ بتحبي الخل في قلب الفتة بتاعتِك قد إيه، بس هو التوم الصراحة كان كتير أوي over يعني، أنا كنت حاسة أنا حاطة معلقة ونُص توم، زي ما أنتم شايفين زي ما قُلت لِك حطي نُص معلقة توم كفاية، نُص معلقة كبيرة توم، بس كانتش وحشة الفتة بس كان التوم فيها زايع أوي، وهاحط كده ربع معلقة فلفل أسود وحبة كمون صغيرين. زي ما أنتِ شايفة كده وحبة ملح، بس بصراحة أنا نسيت أحط ملح، بس أنتِ طبعًا حطّي، يعني إيه تحطّي قد إيه ملح يعني نُص معلقة ملح صغيّرة، ما تحطّيش ملح كتير، زي ما أنتِ شايفة كده، بس كده هي خلاص كده تمام أوي، هي بقت جميلة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، زي ما أنتم شايفين بقى الرز أهو بعد 10 دقايق بعد ما حطيت له المَيّة وطّيت عليه نار شمعة كده، بعد 10 دقايق أهو الرز ما شاء الله استوى بقى جميل جدًا، تعالوا بقى نقلّبه ما شاء الله مفلفل وجميل وما فيش حبّاية لازقة في أختها، بُصّوا بسم الله ما شاء الله شكله يعني بيتكلم عن نَفْسه، شكله يفتح النِّفس. بسم الله ما شاء الله، الله أكبر يعني.
طبعًا لازم تجربوها بجد الفتة دي بجد جميلة، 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 مش ضروري طبعًا تعملي الخرافيش، ممكن تعملي عليها لحمة، تبقى فتة ولحمة أو فتة وكوارع. زي ما أنتِ شايفة تعالي ناخد بقى كمية من العيش كده في قلب صينية كده ونفردها. أنا بس حبيت أفردها أشوفها يعني هتبقى حلوة في الصينية والّا أحط تاني. طبعًا هاخد كده شوية من التوم بالخل كده أحطه على العيش. طبعًا في ناس بتحط شوربة على العيش، طب إحنا بننشفه ليه وبنحمره ليه؟ ما طبعًا بنحط له شوربة. أنا الصراحة مش باقتنع بالفكرة دي، فبصراحة مش باحط عليها شوربة العيش، باحط بس عليها التوم، باكتفي بالتوم اللي أنا عاملاه بالخل وباقلبه. بس هو بصراحة التوم كان كتير أوي زي ما قُلت لكم، فقللي التوم شوية. أنا ما أعرفش، أنا أول مرة يعني يطلع معايا كده. كنت داقة توم بزيادة وما أعرفش يعني قُلت أحطه يعني مش هيحصل حاجة، بس لأ طلع التوم ساقع جدًا. زي ما أنتم شايفين تعالوا بقى نغرف كده الرز. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعًا البنات الصغيرين لسه بيقفوا في المطبخ، بجد الفتة ما تخافيش منها اعمليها وأسهل منها ما فيش والله، سهلة جدًا. زي ما أنتِ شايفة تعالوا بقى نغرف الرز الأبيض الجميل القمر ده. بُصّوا الأكل سخن ومولع، الأكل يعني بيتكلم عن نفسه، ما شاء الله تبارك الله، حاجة كده جميلة. طبعًا الفتة دي سُنّة على الرسول، طبعًا الرسول ده يعني مبارك فيها. بُصّي تلاقي دايمًا لمّا تكون مثلًا عاملة عزومة أو في حاجة، بُصّي تلاقي ربنا بيبارك في الفتة وكلّه بياكل وبيشبع ما شاء الله. زي ما أنتم شايفين طبعًا باحط الرز وبافرد، ما بابينش عيش خالص، أنا عايزة أداري العيش ده كلّه، يبقى العيش من تحت والرز من فوق. بجد جميل أوي وطعمه حلو أوي الفتة. بجد جربيها واتكلي على الله، بجد هتطلع أحلى فتة معاكِ إن شاء الله. تسلم طبعًا إيديكِ مقدمًا يا قمر. تعالوا بقى إيه نزوّق كده تزويقة بسيطة بالصلصة، والصلصة بقى إيه نغرف في طبق. مش عايزين نخلّي منظر الفتة وِحِش، اللي ييجي ياكل يتفتح نفسه من المنظر، كده منظر كده بسيط نرشش رشة بقى يعني نرشرش رشاشة بسيطة كده. وإيه ونحط بقى نملى طبق زي ما إحنا عايزين بقى، اللي بيحب الصلصة يحط قدّامه، لإن في ناس مش بتحب الصلصة. أنا واحدة من الناس بصراحة مش باحبها، بس أنا باعملها عشان العيال وجوزي وكده، عيالي وجوزي بيحبوها. أمّا أنا بصراحة مش باحب الصلصة. زي ما أنتم شايفين كده أهو. بُصّوا غرفت وكده وزوّقت بس يا دوب كده الوِش. تعالوا بقى نغرف الحرافيش أو العروق زي ما أنتم شايفين كده. أنا طبعًا طفيت عليها بعد نُص ساعة كده أمّا خدت من تطعيمة الملح كده، وخدت من طعم الملح. طب أنا افتكرت الفلفل الأسود دلوقتي، هو المفروض كان الفلفل الأسود حطيته لمّا جيت حطيت الملح، بس ما فيش مشكلة يعني، ما فيهوش أي مشكلة، حطيته أهو زي الفل أهي. تعالوا بقى نغرف، قلبتها كده تقلبتين بس كده عشان الفلفل الأسود يخش معاها. تعالوا بقى نغرف الحرافيش القمر دي. زي ما أنتم شايفين ما شاء الله اللهم بارك، يعني حاجة كده جميلة وحاجة كده قمر. تسلم طبعًا إيديكم مقدمًا يا قمرات يا حلوين. طبعًا ما تنسوش طبعًا تعليقاتكم الحلوة اللي دايمًا بتعجبني. زي ما أنتم شايفين بقى كده بُصّوا، حاجة كده جميلة وحاجة كده قمر. الشوربة رايقة وجميلة وبسم الله ما شاء الله هتتشرب جميلة مغذية وحلوة. بس أهم حاجة لمّا تجيبي الحرافيش تغسليها كويس جدًا، عشان بيبقى فيها حاجات كده مش لطيفة. زي ما أنتِ شايفة كده أهو. تعالي بقى نحط كام واحدة كده على وش الفتة عشان يدّي منظر كده حلو، عشان لمّا تيجي تقدّميها كده يبقى شكلها كده يفتح النِفس. حاجة كده بتتكلم عن نفسها يا جماعة، مش محتاجين نتكلم كتير. هي الجواب إيه، بيبان من عنوانه زي ما بيقول كده. بُصّوا ما شاء الله حاجة كده جميلة وحاجة كده قمر. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. أنا طبعًا باحب كده أزوّق عشان إيه التزويق بيفتح النِفس على الأكل. زي ما أنتِ شايفة كده ما شاء الله تبارك الله، حاجة كده جميلة وحاجة كده قمر. تعالوا بقى إيه ندوق الفتة الجمال دوّة. بصراحة يعني فتة بجد إيه ده، بجد جميلة أوي يا جماعة، بجد لازم تجربوها، بجد حلوة. وتسلم طبعًا إيديكم مقدمًا يا قمرات يا حلوين. زي ما أنتم شايفين تعالوا ندوق بقى العروق القمر دي أو الحرافيش القمر دي، بجد جميلة. اسألي عليها ممكن تكون الجزارين بيبيعوها، لو بيبيعوها هاتيها بجد جميلة أوي، بجد هتعجبك أوي. يعني قريبة أوي من الكوارع، كأنِك بتاكلي كوارع. بُصّي جميلة وطعمها حلو أوي.